حبايبي، مرحبا حبيباتي، شلونكم؟ شحوالكم؟ أني ساهرة وأني سميرة، واليوم جايين بأكلة، جايبين لكم أكلة عراقية أصيلة. أصيلة عافية. الكبة العراقية، أعتقد بس اسمها الكبة كبة حامض. العراقية. كبة حامض. هذه كبة حامض؟ أي. مو البيضة كبة حامض؟ لا. ريلي ونقول كبة حامض؟ هسه المهم أنا كبة. أي. الكبة العراقية الأصيلة. تفضلي حبيبتي، يلا أنا مدى أقدر كالعادة مدى تقدرين تستحملين وتنتظرين. اي مبين حاطة بي شجر. يعني يسموها كوسة. شكرا. حطي ترى اكو هواية. ها؟ طبعا اكو هواية. بعدها يعني حارة. بصحتكم. تشيرز بصحتك. طبعا طيبة لذيذة. تفضل. صدق؟ أختي حبيبتي جايبة خضروات. تجني خبز؟ نعم. اوكي، تاخذين. حارة. عجبتك؟ حلوها. بعد ما أعرف. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا. بيني وبينكم هواية طيبة، بس خلي سميرة لا تسمع. ايه بعد ما اكيد ما عجبتك. ما اعرف. ما عجبتك مو؟ هسه بعدني خليني اذوقها يا حبيبتي، خليني خمس وحدات وشوفي اذا طيبة ولا لا. طبعا أنا لو يومية آكل كبة ما أقول لا. والله؟ أكلتي المفضلة. أكلتي. تفضلوا حبايبي، تفضلوا. بس صدق حلوة طيبة مسويتها، تعرفين؟ لا صدق والله صدق. أيوه. يعني ما عجبتك؟ شنو ما عجبتني؟ لا ما عجبتك. لا والله عجبتني ونص. حبايبي عجبتكم لو لا؟ قلت لكم طيبة. احنا من واحد يقول طيبة نقول لا ما عجبتك. لا اللح. لا أنا عجبتني نص. هذا شنو؟ روقنا. اتصور يسموه جرجير. اتصور. لا القهر هسه احكي عليك. انا زين احكي عليك قدامك مو وراك، اهم شيء. اوكي؟ ايه. قالت نسوي كبة. تقول ايه مو بس عيب، شنحط بس كبة؟ اي لعب شنو؟ انتوا قولونا حبايبي. اني ما متعودة بس اسوي شيء واحد، ما اقدر يعني احس انه ما ادري.
انت مسويه دجاج وتمن إيه. ابنك. ايه بس اوكي. ايه بس هي الكبة تجي شنو؟ يعني شنو اكثر من الكبة؟ لازم شوية. تفضل حبايبي، شوفوا مليانة لحم. لحم. ومو لحم مفروم هم. امم ما يعجبني اسويها بلحم مفروم. قوليهم شلون سويتهم؟ اكيد الكل يعرف شلون يسوي الكبة سميد، بس أنا شيء ما استعمل. شنو رأيك مو الحشوة بس العجينة؟ شلون؟ جد؟ ايه. طيب بس دا احسه هواي املس. أنا هيك يعجبني. ايه ما حاطة بيه برغل. هيك املس. مرات لما امي تسويه واكله يكون بيه هيك برغل. يكون شوي هذا خشن. ناعم. ايه برغل ناعم بيه، بس أنا ما تعجبني، بس أحط سميد. والله؟ يعني أحط قليل، كلش قليل من البرغل. هي طيبتها بالطريقة اللي أسويها. حبايبي انتوا قولوا لي شلون تسوون الكبة مالتكم. يعني طبعا طيبة تخبط، بس لمسة املس. ايوه اضحكي. صح ولا لا؟ ايه ياهو الأطياب. ايش مدريني هاي طيبة، واللي امي تسويها هم طيبة يعني صراحة. ايه هاي أكلة أمي كلها طيبة يعني بصراحة، كل شيء تسوي طيب، بس يعني غير ناس من يحطون البرغل ما أدري يعني. هاي احس انه دا اكل كبة مال تمن. شو يسموها؟ لا هاي ما تعجبني. شو يسموها؟ اي كبة مش مدري هاي يمكن هي يسموها كبة حامض. اعتقد هي حامض. ايه هاي مالت. هاي يعني جيتي على راحتي. ايه. هاي كبة كبيرة، كبة مصر. هاي كبة ايه كبة حامض. كبة قولوا لي اذا تعرفون حبايبي، علمونا. احنا بس نعرف ناكل. لا انت تطبخين وتاكلين. بس على الاسامي صراحة والله ناسيتها. هذا الجرجير الرجولة حار شوية. طيب مو حار على مر. انتي اللي عجبك الشي الحار دا تقولين دا تحكين، انا اللي ما اكل حار دا يعجبني. ما دا اقول يعني ما دا اقول بعيب، بس هيك بس دا اقول يعني طعمه هيك، دا اقول لهم طعمه. تفضلوا حبايبي تفضلوا. انا قلت شي بس دا اقول طعمه. لا يا دا افهم حبايبي هذول اللي يبيعون. الصدق طيب، الاملس مو املس طيب. هاي الكبة بسرعة لما ناكلها اكو بيها فت خشونة. هاي لا، هاي ناعمة يعني ناعسة. لا مو ناعسة، لمسة أملس. ملسة. المهم هاي منين جبتيها كبة ملسة؟ والله أملس. تحسين. يعني قلت 4 فشي ما يعجبني بالكبة. تعرفين شنو؟ قولي لي اذا تعرفين. ما تعجبك الكبة الحمراء مو؟ لا فشي. شنو بس هاي؟ يخيب املي.
لما اكل هاي الكبة. شنو؟ هاي اول مرة اسمع انت ما تاكلين شي. اعرف ما أكلها. تحبين الحمرة. بس لا طيبة هواي، لا مو قضية حمرا. حبايبي تذكرون اكيد صايرة بالكل، بس هذا خذلان لي، يعني انحباط الى ما هذا الشيء يصير بيا. يما شنو هذا؟ تعرفون اكو مرات لما القيمة مال الكبة تخلص يسوون فارغة. فارغة. اي هاي اني تعجبني. انت لا؟ لا ابدا. يعني دايما لان هاي بس اكو شويه ناس لما يسووها مو يسويها دويره اللي بيها هيك يسووها اوفل هيك طويله. اي بالعكس انا كنت اقول للامي تحط لي من هذولا، ما تحط لي لحم بيها. انا ما كان يعني هذا من وراك هذا الشيء صار بيها. شفتوا انتوا شاهدين، والله امي كانت تسوي لي هاي خذلاني بالطفوله بسببك. يعني جايت لك يا ربي ماكله كبه مالتي يعني. اقول يا بعدين انا شويه بطيئه ما افتهم ساعه، بعدين تعودت هذول اللي هيك الطوال ما اكلهم. مو كانت تسويهم غير شكل حتى نعرف ياهو اللي بيها اللحم وياهو اللي ما بيها اللحم، حتى انا اعرف ياهو مالتي. ايه يا عيني ماكله الكبه مالتي يعني. ايه ولحد الان مرات اغلط امي دائما. لا بس هاي كلها مليانه. يقول انت ما مسويه فارغه. لا بس هذا الخذلان يعني باصوله. ايه يصير بي انحباط، افتح الكبه من النص وما اكل لحم. اني صغيره هم هذا الشيء كان هوايه اضوج منه، بس اكلها. يا هالمره اذا صار بيك انطيني وبسببها شفتوا الاخوات هيك يطلع منهم بس مشاكل. والله انا كنت اقول لها لامي خطيه. تريدين تشربين ولا لا؟ اي ها؟ صحتكم حبايبي، صحتكم بجد. تشيرز صحتكم. حشت ايدك على هذا اللبن اجين مره ثانيه. اعيد واكرر، اختي مسويه اللبن وهو مسوين الشنينه وياه. بيه بس شلون كمان كانه بدنا نشرب جيمر كريم صح؟ طيب ايه يعني متشحكه دسمه وما تسوي اللبن مالتها حامض. لا ما يعجبني حامض. ليش ما اشتري من الاسواق؟ لان حتى اللي يقولوا لك هذا حلو بشويه حموضه ما يعجبني. يعني هسه عرفتي قصه هاي الكبات الفارغه. الانحباط اللي كان يصير بي واني صغيره. اليوم قلت ما راح انقنق عليها. أنا كل مرة أقول سميرة نقناقية، بس طلعت أنا اللي نقناقية. عافية عرفتي يعني. حسيتي؟ إيه دا أحس كل فيديو هي خطية تشتغل وتتعب أنا أجعل حاضر. أحط الكاميرا وقاعدين ناكل وأنقنق بس هسه من حقي أنقنق لو لا. الاحباط اللي كان يصير بيا من حقي اني اللي هسه احكي واقول ليش ماكله الكبه مالتي. حتى مرات كنت اقول لامي ما مسويه هوايه من ذولا. تقول كانت على طول تسوي زياده عجينه حتى تزيد حتى تحطها بالطاوه تاخذ الطعم مالتها وبعدين تسويها. لو مرات كانت تسويها مدوره لو كانت تسويها طويله. يا
هسه عرفتوا. عرفنا. هاي بس ثالثة. اني عرفت منو كانت تاكل الكبه مالتي. هسه اني عرفت بسبب منو كنت اكل يصير بيها انحباط. ايه اني خلص ما عندي وهس ما دا اكل. شهيتي تدرين قبل انسدت. كنت اسوي؟ ها والله كنت افتح الكبه اطلع اللحم منها بس اكل الجلد. والله طبعا هاي اختي الصغيره، اختنا لا، الصغيره، أنا اني كنت اختي أسوي. الصغيره هي كانت أيوة. تسوي لانه ما تاكل هواي لحم احمر. ها انت شايفتها بعد. اني لا، انا أني شايفه هيك بس ما شايفتك اي انتي. لين كانت تسوي لي امي الفارغه، ومن ما اكل فارغه كانت اني افرغ الكبه وساليها لامي. يا بسببك يا ضامه. أمم. ذاتس ات. قطع العلاقات. بس مو مشكله ما اقدر اقطع العلاقات. اجي اكل بس على هسه على مود حبايبي. يعني اذا اقطع علاقتي وياها بعدين ما راح تاكلي. من وين اكل؟ منين اكل؟ وين اروح؟ يم الجيران ما لا اكل. ما يصير. ايه. إيه. فاكلي ورا ما تخلصي بعدين علاقتي. تقطعي العلاقه. علاقتي ما اقطعها وياها. بس حبايبي انتم شاهدين علي اوكي؟ على مودكم. هاي فضلكم. اني ما قطعت علاقتي وياها. ايه واذا لا كان لازم اتبرع. صدق. إيه؟ لا كبرتيها هوايه يعني. ما خليتيني انت ما تعرفين الانحباط. اكره شيء كان عندي. والمشكلة اني هلقى ذكية ما افتهم. هي مرة مرتين ثلاثة كل مرة. ايه تسوين نفس الغلط. نفس الوقت. عافيه. ما اتعلم. ولحد هسه بعد شي. وفعلا لحد الان امي لما تسوي الكبه فد مره حبايبي انتم شاهدين علي راح اقول لامي هي تسوي كبه بس ما نقول لها شيء. إيه. لا تقولي لها شيء. إيه. ونشوف اذا راح تسوي الفارغ لو لا نشوف. ايه انحباط. راح اعبيها شنو؟ هاي الطاسه ليش؟ بعد. تريدين تاكلين اكلي. انت حتى انت بتاكلين. اني اكلت اكثر منك يعني هذا اخر شو اسمه. انت أوكي. اكلي. لا انا اكلت خلصت. انا اكلت خبز واكلت لا عاد شو تريدين تعبين؟ على مودك. شوفوا اضوج من اشوفها هيجي فارغه ما ادري يعني اضوج شنو فارغه بعد باقي. بس ما مليانه. اكلناها. شوفوا هسه ما راح تعصبني. هسه اشق هدومي اشقها. خليها. لو اشرح هدومي. ها؟ خليها اشق وستري هدومي علينا. قولوا لي. لا لا أشد شعري؟ شدي شعرك. اي لا. شدي شعرك. بعدين يوجع. ها؟ شو اسوي منها؟ هي خلصت. اني هم خلصت بعد دا اكل. تدري في تعبي المنو. المنظر حلو تكون هيك مليانه يعني حلو. حبايبي طبعا كبة طيبة حلوة تخبر بس عصبتني. هم عصبتني. لا ما عجبتك ما عجبتك. مو الكبة ما عجبني سوالفك اللي كنتي تسويها واحنا صغار. سوالفك اللي تروحين تقولين لامي اني تسوي كبة فارغة. اي والله. وانا عبالي بس هذا الظلم كان علي. لا هالمره نشوف فيها اساليها قولي مام منو كان يطلب منك هاي الكوبات. بس صدق حبايبي قولوا لي انتم هم هيك شيء تسوون يعني الامهات اللي يطبخون انتم هم كنتوا تحطون فارغات لو بس هذا الظلم كان بحياتي شنو يعني. مو قضيه فارغات. مرات العجينه تزيد اوكي بدل ما يذبوها امي كانت تحطها هاي الطعم مال اللحم وبعدين تسويها. غيرت حكيها. لا مو هاي على مودي سمعي. بالبدايه قالت اني اطلب من امي هسه تقول لي انه زياده وعجينه. لا قصدي الامهات الثانيه اذا يسوون هذا الشيء لان يقولون حرامات يذبون العجينه
يحطوها. بس انا بدي احكي عن حياتي، على على معاناتك، على ظلمك خطيه. اي لا، مظلومه كلش كلش مظلومه. ماكله كبه فارغه. اني كلت والله طيبه سميره، والله جديات والله طيبه. خليك تقولين ما تنتظرين. طيبه اقول لك لا. والله خليك تنتظرين ولو انا شبعت بس. وحاطه بيها هاي حاطه عاده احط شجر. سبيناخ، بس اليوم ما حطيت، ما ادري، ما كنت مود مال السبيناخ. ليش ايش ما ادري يعني. بس طيبه. حطيت. اي اكو ناس تحط هذا عقاب باذنجان. خليك تنتظرين. ما يخالف. ليش ما حطيتي باذنجان؟ ما يعجبني. بس انا يعجبني. اي تتذكرين من جبتي لحم احمر وما جبتي ابيض، لان انتي عجبك اللحم الاحمر مال الفخذ. اي انا ما يعجبني باذنجان، يعجبني الشجر. حطيت الشيء اللي يعجبني. يا هذا انظلم. لا ده نظلم عليك هوايه. ها انا قالت حبايبي الشاهدين بعد ما اجيب اكل دليفري الا انت تقولين، انت تطلبين شو تريدين؟ عجيبه. لا المشكله ما يعجبني هوايه من المطاعم. يعني فد اكل روعه، فالكب عاشت ايدك. عافي. لا والله جديات يعني طيبه. انا صراحه بطني راح تطوق تقول مو انا دا امدح باكلي، بس جديات ما ادري. انا كبه اكلتي المفضله والله طيبه. وصراحه مثل ما قالت انا كبه اكلها ما اكلها ما يهم، بس هاي طيبه. كنت متردده راح تاكلها ما راح تاكلها، بس قلت شو اسوي. تغيير ضجنا من التمن يوميه. ولو هسه اني طابخه تمن. ايه عارف. لا والقهوه تقول لي شنو اطبخ ويا الكبه، هي وجبه كامله وخلص. شنو لا تطعميها بشعرك. طبعا هيدا عاقبك. اي ما يخالف. عاقبك عقاب. لاني اقبل هاي العقوبه. انا مود الفارغات اللي اكلتهم بحياتي. المأساة اللي مريت بيها بحياتي. أنا قلت هسه ايش راح تقول؟ شنو المأساة؟ شنو الشيء اللي مكرهها بالكبة؟ يعني من يومك وانتي تاكلين أكلة لحوم. اي والله يعجبني لحم هواي، أي شيء بيه لحم يعجبني. شلون إذا سوينا فد أكلة نباتية فد شيء بلا لحم ايش راح تسوي؟ هم أكلها. اي طبعا بس اكيد ما راح تاكليها بشهيه. مو مثل ما اكل اللحم، بس المهم اكلها. اوكي حبايبي حبيباتي سميره، ولو انتي ظالمتني هواي واني دا اكبر بحياتي. اي خطيه. اي بس اشكرك هواي على هاي الكبه الملساء هواي طيبه، عاشت ايدك بالعافيه وشكرا هواي. بس والله اصدقائي سووها هاي الكبه ترى صدق طيبه. يعني انتم لا تسمعون كلام هاي نسميها ملسه ولمساء وما ادري شنو، صدقوني كلش طيبه. قللوا من البرغل بالسميد مو وسووها كلش طيبه. اي مثل ما قالت هي. اي واذا تريدون اعزموني يعني اجي اكل واقول لكم اذا ملسه ولا لا. حتى اذا بعد اجي مو مشكله. اوكي حبايبي شكرا للمتابعه، اتمنى عجبكم الفيديو هذا. والمره ثانيه لا تنسون تسوون سبسكرايب وشير ولايك وكومنت، ويعني معناها اشتركوا بالقناه. اوكي يلا مع السلامه. باي. I love you. شكرا. باي.